بأكثر مما كانت عليه قبل 20 عاماً. زادت نسبة الأشخاص الذين يعانون من الشخير وانقطاع النفس أثناء النوم. دراسة أجراها علماء من المستشفى الملكي العالمي في لندن قسم الأنف والحنجرة والأذن اختبرت نحو 2239 بالغاً. وجد الباحثون أن 7% من البريطانيين يعانون من انقطاع التنفس أثناء النوم، وهو أشد أشكال اضطراب التنفس، فيما كانت النسبة قبل عقدين أقل من 4%. كما أفادت الدراسة أن 4 من كل 10 أشخاص يشخرون 3 ليال على الأقل أسبوعياً، وأن الرجال هم الأسوأ حالاً. العلماء أرجعوا هذه الزيادة إلى ارتفاع معدلات السمنة وتأثير الضوء الأزرق المنبعث من الهواتف الذكية وأجهزة الكمبيوتر. الباحثون أكدوا أن اضطرابات النوم والتنفس، خصوصاً مع الأخطار المحتملة والناتجة عن انقطاع التنفس أثناء النوم، ودعوا إلى أن تكون هذه الدراسة سبباً في تسليط الضوء على المشكلة أكثر للحد منها. هناء فواز، العربية.